السلام عليكم. كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين وفي اتم الصحة ان شاء الله يا رب. وصفتنا اليوم هي les crêpes دبي. كتجي هذه الوصفة خطيرة شكلا ومذاقا، بوصفه ديال les crêpes ناجحة 100%. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. غادي ندوزو المقادير على بركة الله. كناخذوا اناء نديرو فيه رشيشه ديال الملح، زوج حبات ديال البيض، زوج les sachets ديال ال vanille، كنزيدو معلقه ونصف ديال سنيده. غادي نخلطو مزيان مزيان، نخلط مزيان حتى كتذوب السنيده، وغادي نزيد كاس ونصف ديال الحليب، دائما العبار بكاس العنبه، وغادي نزيد نصف كاس ديال الماء. غادي نخلط وغادي نزيد جوج كيسان ديال الدقيق يكون مغربل، دائما مع التحريك المستمر. غادي نخلطوه مزيان وغادي نزيدو زوج معالق كبار ديال الزبدة مذوبه. غادي نغطيوه ونخليوه جانبا. هنايا عندي واحد المقله غادي ندير فيها زوج معالق كبار ديال الزبدة، غادي نزيدو لها واحد الكمية ديال الكنافه، وغادي نحرك في الكنافه باستمرار باش ما تحرقش على نار هادئة. هذه هي الكنافه ديالي فاش حمرتها مزيان مزيان. غادي نزيد لها زوج معالق كبار ديال الزبدة ال pistache، غادي نخلطوها مزيان وغادي نخليوها جانبا. هذا هو القوام ديال الكريب فاش ارتاح واحد نص ساعة او لا ساعة. وغادي ناخذ واحد المقيله ديال بغرير او لا ديال les crêpes، غادي ندهنوها بشوية ديال الزبدة صافي. وكنطيبوا les crêpes ديالنا وما نكثروش الخليط بزاف في مقلة باش ما تجيناش les crêpes ديالنا غليظة صافي. كنبقاو نقلبوها من الجهتين حتى كطيب. هنايا الكريب ديالنا فاش طاب غادي نديرو فيه الكنافه اللي خلطنا مع زبدة ال pistache، وغادي نرولي حتى نسالم الكمية كاملة ديال les crêpes. وهذه هي النتيجة ديال les crêpes دبي. زينتهم بزبده ال pistache على شكل خطوط وبالشوكولاته السوداء على شكل خطوط كذلك. ونتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفة هذه حيتاش كتجي رائعة شكلا ومذاقا، وتخليو ليا j'aime، commentaire وال partage، وبالصحه والراحة حتى الوصفة الجاية ان شاء الله.